احنا تروح نلعب انا بالراقي، ندار مع الغاشي، نروح نلعب في القبة، ندار مع الناس اللي اللي يهضر يافونسي، اللي يهضر. السلام عليكم. احنا حبينا كانصار اتحاد الحراش حبينا نديروا نداء للسلطات المحلية تاع بلديه المحمدية concernant le stade Lavigerie على l'homologation تاعو. الجمهور الحراشي كله راه ينادي ويطالب ب l'homologation تاع هذا الملعب. c'est-à-dire هذا هو المعقل تاعنا، احنا ماذا بينا نلعبوا في ستادنا، ما نروحوش جهة واحدة اخرى là où on est mal vu. حنا ماذا بينا في حومتنا، في ستادنا، في المعقل تاعنا. ونعاود ندير نداء للسلطات نتاع البلدية المحمدية، يرحم والديكم ديروا مجهود، ال championnat ما بقالهاش. donc apparemment كاين deux ولا trois réserves ساهلين، problème de citerne ولا شغل c'est bidon، حاجة كيما هذه نقعدوا فيها شهر ما نخدموهاش. donc انا نشوف باللي راكم ديروا في les bâtons dans les roues وال monsieur الفكي le président هذايا، وحنايا بدرايه على الصغيرة والكبيرة ما نهضروهاش في الاخر، ما عليناش. يرحم والديكم عاونوا le président الفكي باش نومولوغيو stade Lavigerie. بارك الله فيكم وربي يجازيكم. بسم الله الرحمن الرحيم. رانا هنا في ملعب الحراش، ملعب اول نوفمبر. نطلبوا من السلطات بلديه المحمدية تمولوغي لنا stade، parce que stade كما يقول لك bien fini او مخدوم وكلش. كاين problème واحد، زوج سيتيرنات ماشي مسودين، problème تاع Lavigerie، زوج سيتيرنات ماشي مسودين، شي حاجة كبيرة. ولا دوك كي تشوفوا لي تشوف première tribune، deuxième tribune، tapis، كلش sophistiqué، ما خصنا والو. حنا l'éclairage تاني ما شاء الله. حنا ماذا بينا message برك، message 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 السلطات تاع بلديه المحمدية توقف مع الفريق هذا، توقف معنا، parce que ال championnat ما بقاتش le 16 الجمعة، بقات 15 jours. وان شاء الله كما يقول لك لبينا الطالب تاعنا هذا، وماذا بينا كما يقول لك عندنا ثقة فيكم، parce que راكم معنا وراكم منا وكلش. بارك الله فيكم. message السلطات يخص الملعب هذا كما يقول لك ملعب تاريخي، وحنا رسوفه هنا. نطالب من السلطات المحلية في اقرب وقت يريقلوا لنا هذه الامور، خاطر الامور هذوما صغيرة citerne وكذا. هذا كما يقول لك المعقل تاعنا، ما كان لا نقول لكم كذا وكذا وكذا. من فضلكم تخدموا لنا وتعاونونا باش نمورو ستاد، باش ان شاء الله في الجولة الثانية نلعبوا هنا في المعقل تاعنا، ان شاء الله يكون حقكم. السلام عليكم. message les supporters خاوتي، يد واحدة ان شاء الله، يد واحدة نطلعوها هذا العام ان شاء الله باذن الله. تطلع بربي، تطلع ان شاء الله. ان شاء الله يديروا واش راهم يقولوا لنا يديروا، ماشي يوفوا ما يوفوش بالعهد تاعهم. واحد يقول لك انا نكاليفي les joueurs، واحد يقول لك homologuer stade، تحققوا كلش tout va bien، نطلعوا ان شاء الله. هذا نداء المحمدية باش يريقليو لنا هنا ستاد ديالنا. هذا العام تما كاع الانصار تاع اتحاد الحراش عندهم but في راسهم بلي حنلعبوا على الطلعة، ما كانش رايحين نسلكوا ما نهبطوش ولا نكلاسيو deuxième. ماذا بينا نلعبوا في ستادنا، نسوفيو هنا، ni براقي ni القبة ni والو، نلعبوا هنا. يديروا هذه في هذيك، يكملوا خيرهم، يكاليفيو لنا ستاد نسوفيو فيه، نلعبوا بالانصار ديالنا la pression، وان شاء الله نطلعوا منهم ستاد ديالنا اللي احتفلنا به فيه بزاف هذا الستاد هذا.